السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم معكم كندا شانيل. كنتمنى انكم تدعموني وكنتمنى انكم تساعدوني وتدعموني لانني انا من القنوات الجداد اللي يلاه بادين وفي هادشي ديال الهجرة لكندا، وشفت هاد البرامج وقلت بوركوا با نعطي هاد البرامج نشرح هاد البرامج للناس اللي كاينين في المغرب والناس في العالم العربي. بسم الله نبدأ. ما تنسوش لايك، ما تنسوش اشتراك، وشكرا. هنا غادي نتكلموا على البرنامج ديال اونتري اكسبريس، يعني الدخول السريع الى كندا. هذا البروغرام هذا كيتكلم على لادميسيبيليتي دي بروغرام دي ترافايور دي ميسي سبيسياليزي. يعني هذا البروغرام ديال من ماشي ديال لي ستوديون، لا، ديال الطلبه، نو. هذا البروغرام، هذا البرنامج للناس لي ترافايور اللي عندهم المهن، بحال النجاره، بحال البناء، بحال الكهربائي، التقني، في هادشي ديال التبريد، يعني اي مهنه. هي هادو اصحاب المهن مزيان لهم هذا البرنامج. Le programme de travailleurs s'adresse aux travailleurs qualifiés qui veulent devenir résidents permanents. يعني راهم هادو الناس اللي عندهم هاد المهن وبغين يوليو، يعني كي يصبحوا مقيمين دائمين، يعني تولي عندهم الإقامة الدائمة. إذا نتكلموا شكون هاد الناس، نتكلموا على هاد المهنيين. أولا اكزيجونس مينيمال، شنو خاصهم يكون عندهم؟ نتكلموا على اكزيجونس مينيمال. الا كنتي يعني يقدروا يقبلوك، ولكن بشروط. شنو هما؟ اولا خاص يكون عندك واحد النيفو دو كومبيتونس لينغويستيك اكزيجي، يعني يكون عندك واحد النيفو ديال اللغه، واحد المستوى لغوي. فاش هذا المستوى اللغوي؟ في الكتابه écriture، في ليكتور في القراءه، وفي كومبريونسيون دو لورال. شنو هو كومبريونسيون دو لورال؟ يعني كيعطيوك مثلا كيتكلموا معاك، او مثلا كيحطوك حدا واحد البيسي وكتبدا تسمع، ومن بعد كتسمع واحد النص. حيت انا هادشي الجزيز، انا هاد الامتحان كيعطوك واحد النص وتتسمعو، ومن بعد تتعطي الاجوبه. يعني هما ملي كيسالي هذاك النص، كتسمع داك النص وكتسالي، تيعطيوك الاسئله وانت كتجاوب. من خلال الاجابه ديالك تعرفوا واش انت فهمتي ولا ما فهمتيش. يعني انت ما غاديش تقرا هذاك النص، نو، غادي غير تسمعو. كيكون في بيسي وغادي تسمعو. هنا اكسبرسيون اورال، كيجي حداك وكيبدا كيتكلم معاك، كيجبد معاك واحد الموضوع وكتبداو تتكلموا. هادي بالنسبه للغه. ثانيا خاص يكون عندك او موان 2 ans ديكسبيريونس دو طرافاي ا طون بلان. حنا هنا تما المغاربه ما تعرفوش شنو هو ا طون بلان. ا طون بلان هو الوقت الكامل، يعني الوقت الكامل، يعني الدوام الكامل. ماشي كتخدم نص نهار ونص نهار كتجلس فيه، لا، كتخدم كامل الوقت، نهارك كامل. وهذا غيكون بسنتين، يعني على الاقل سنتين، ما يمكنش يكون اقل من سنتين. يعني هذا و الاكسبيريونس ايكيفالونس ا طون بارسيال. هنا كيقولوا ا طون بارسيال كما قلنا قبيله، كتخدم 4 سوايع في النهار او مثلا 5 سوايع في النهار. ولكن الا كنت كتخدم 4 سوايع ولا 5 سوايع ولا حتى 10 سوايع في النهار، يعني ماشي انا يا ربي 4 سوايع 3 سوايع في النهار مثلا، او نهار كتخدم فيه ونهار لا، هذا كنقولوا ليه طون بارسيال. ولكن خاصها تكون عندك 5 يعني هاد 5 سنوات، 5 سنوات وانت خدام بهاد الطون بارسيال، بهاد الوقت الماشي ما كاينش دوام كامل. اما الا كان عندك دوام كامل عندك عامين. اوكي، شنو ثاني؟ اوكي، خاصك تكون عندك ان سيرتيفيكا دو كاليفيكاسيون. هادو لي زيكزيجونس او ماتيير
d'emploi pour ce métier spécialisé. يعني خاصك تكون بعدا اصلا انسان كاليفيي وعندك ان سيرتيفيكات دو كاليفيكاسيون، ماشي بالهضره وماشي بالاوراق عاديه، يعني تكون اوراق يعني المصدر ديالها موثوق، يعني ما تكذبش، يعني كل شيء اوراق يكونوا دات مصدر موثوق، يعني جاي من الغوفرنمون من الدوله او بحال هكا، او شي شركات كبرى اللي كيعطيوك هاد مثلا هاد السيرتيفيكا شهاده ديال الكفاءه. هنا avoir une offre d'emploi à temps plein valide pour une période totale au moins un an ou un certificat de qualification de ce métier spécialisé délivré par une autorité provinciale, territoriale ou fédérale canadienne. اوكي، هنا بحال مثلا انك بحثتي ولقيتي شي امبلوا مثلا في هنا في كندا ولا في شي حاجه بحال هكايا، خاصها تكون عندك واحد البيريود او موان ان ان و ان سيرتيفيكات دو كاليفيكاسيون دو سو ميتي سبيسياليزي. المهم هادشي ماشي مهم، اللي مهم هنا كامل في هادشي هو اللغه والتجربه ديال عامين الا كان دوام كامل في الخدمه، او ما كانش دوام كامل خاصك تكون خدام مده 5 سنوات، يعني ما منقاطعش. هذا بالنسبه لي زيكزيجونس. هنا اكسبيريونس دو طرافاي كاليفيي، يعني التجربه ديالك اشنو غادي يكون عندك، شحال عندك في السنوات. حنا قلنا قبيله بان خاصها تكون عندك سنتين، هنا هي هذه السنتين ديال التجربه، او 5 سنوات حتى هي تجربه ولكن دوام غير كامل. هنا شنو تيطلبوا، شنو هما المهن اللي مطلوبين. هنا هادشي ديال الصناعه، ديال الكهرباء، وديال لا كونستركسيون البناء. وما تنساوش بان البناء كيدخل فيه هادشي ديال بلاتي هادشي ديال بلاتي هنا اوكي. كاين هنايا ديال هنا الصناعه، هنا الكهرباء، هنا البناء، هنا لاغريكولتور داكشي ديال الفلاحه. هنا تاني شنو طالبين هنا عاوتاني لي شيف، هنا دوك لي كويزينيي، عندك لي بوشي، لي بولونجي، يعني الجزار اللي كيخدم في هادشي ديال سميتو الخباز حتى هو، يعني هادو كلهم راهم مهن مطلوبه. بالنسبه لهذا هنا ولا المهم هادشي ماشي مهم، ماشي بزاف واخا هنا دايرين اونغرا. l'expérience de travail n'est prise en compte qu'une fois que vous avez les qualifications pour exercer la profession de façon autonome. اوكي، التجربه ديال الطرافاي كتحسب غير مره واحده، ماشي كل مره تجيب لهم تجربه، صافي مره واحده. هنا بور لي زيتود vous voulez améliorer votre classement dans le bassin d'entrée soit des fins d'immigration. Il y a deux façons de le faire. Si vous avez étudié au Canada, vous pouvez obtenir des points. اوكي، هنايا حيت كاينين الناس اللي كيكونوا هنا كيقراو هنا في كندا وبغاو يدفعوا لهاد لونطري اكسبريس، لانهم كيكونوا دي ستوديو اترونجي، يعني طلاب جاو من المغرب او من دول العربيه ومن دول اخرى، وبغاو يدخلوا لهاد لونطري اكسبريس لانهم ما عندهمش اوراق، ما عندهمش اقامه دائمه، يقدر يدفعوا لهاد البروغرام تاع همايا. وعندهم تما شروط ديال هادشي، يعني خاصهم تما يجيبوا واحد السيرتيفيكا من المدرسه اللي الكوليج او الليسي اللي كانوا كيقراو فيه، او السيجيب حنا كنقولوا بحال كلاس بريبا ديال المغرب، سي ليكيفالون بحال. هنا بالنسبه لي كومبيتونس لينغويستيك تكلمنا عليها قبيله. 5 دي نيفو دي كومبيتونس لينغويستيك كنديين. دونك خاص يكون عندك واحد نيفو 5
في لي كومبيتونس لينغويستيك au niveau 4 pour l'expression. OK. Obtenir la note minimale de 5 du niveau de compétences linguistiques canadiennes pour l'expression orale et la compréhension de l'oral. Et une note de 4 de NCLC pour la lecture et l'écriture. Donc خاصك تجيب 5 في l'oral يعني في الشفوي وفي لا كومبريهنسيون دو لوغال. يعني فاش كيعطوك واحد النص كتسمعو كيعطوك اسئله باش يشوفوا لك اللغال ديالك واش فاهم ولا ما فاهمش، واش كتفهم ولا ما كتفهمش. خاصك تجيب 5. وفي القرايه حتى تقرا قدامهم وغادي تكتب، يعطوك شي حاجه غادي تكتبها. غادي يشوفوا ليكريتور ديالك ويشوفوا لك واش خاصك تجيب لا نوت 4. يعني خاصك تجيب 4 هما اللي كينوطيوك، هادو خاصهم يكونوا عندك. وخاصك غادي دوز الامتحانات، واحد الامتحان في الكتابه، في القراءه، في الفهم ديال النص، ولكن في لوغال. وهنا ليكسبرسيون اورال بحال ملي نديرو معاك واحد لونتروفي ولا شي حاجه خاصك تتكلم، هما كيعطوك دي كيسيون باش يشوفوك واش كتكلم مزيان، واش كومون دي يعني ليكسبرسيون ديالك كيفاش دايره، واش مزيانه ولا لا. يعني انا نصيحه لله سيروا قراو شويه فرونسي. دونك صاي هادشي اللي كاين. هكا المهم خص يكون عندكم ان كونت في المغرب في لا بنك، لان الا ما كانش عندك الفلوس في لا بنك راه ما كاين والو. دونك خص يكون عندك واحد القدر ديال المال اللي كيخول لك انك تقرا هنا او تخدم هنايا، حيت الا كانت وقع لك شي مشكل ولا شي حاجه غادي يرجعوا لو فون ديالك، يعني هذاك الشيء اللي عندك الكونت اللي عندك في لا بنك. يعني خاصو هو هذاك الكونت يعني يكون في مستوى، يعني يقدر انه الا كانت وقعت شي حاجه ولا هادي ils peuvent subvenir à vos besoins. يقدر يتحمل مصاريف. اوكي. هنا واحد الحاجه هنايا و vous pouvez habiter au Canada. هنا راه كيعطوك شي بروفانس مثلا تمشي كتخدم فيهم، ولا اي بروفانس، ولكن من بعد ملي كتاخذ ريزيدونس بيرمانون راه اي بروفانس وليتي بغيتيها انت هو اللي كتحكم. يعني انت اللي غادي تمشي لهاديك البروفانس اللي بغيتي انت، ما كيبقاوش يتحكموا فيك. اين فوا كتاخذ لا ريزيدونس بيرمانونت صافي سي فيني، يعني انتهى. ما يمكنش لك ما يمكنش لهم هما يتحكموا فيك. نو، انت كتختار فين، ولا انت كتختاري فين غادي تعيشي. هنا مثلا نعطيوكم لي بروفانس، الا كانوا عندك مثلا عندكم نقاط قلال او ضعاف او ولا شي حاجه، حاولوا تاخذوا لي بروفانس اللي بعاد، اللي فيهم الثلج ما غيمشي لهم حتى شي واحد. هنا تتولي عندك الخطوط كثيره، كتولي عندك الخطوط كثيره. اما باش كتاخذ مثلا بروفانس كيبيك، وهاد بروفانس كيبيك راه هي مقاطعه، راه كبيره هاد المقاطعه، بحال كنقولوا حنا ولايه في المغرب، مقاطعه راه فيها بزاف ديال المدن وهي عامره. يعني الا قلتي مونريال ولا شي حاجه ما كيكونش عندك الحدود كثيره. باغ كونطخ الا مشيتي شي بروفانس واحده اخرى، يعني ولايه واحده اخرى اختاريتيها كتكون بعيده شويه، هذيك غادي تدوز، غادي غتصبر حيت الحدود ديالك ضعيفه. اللهم تجي ولا ما تجيش كاع. هادشي اللي كاين. كنظن اني مره اخرى غادي نتكلموا على لي دوكيمون. وي مره الماجي غادي نقول لكم شنو هما لي دوكيمون اللي فو بريباري، وغادي شنو البروفيل، يعني سوميتر فوت بروفيل، شنو اللي غادي دير كوم سي في كوم باش ترسل ليهم وتدير.
الوقت ما كنظنش بقى ليا بزاف. جو بونس لي كانت قليله. اوكي انا نقدر نتكلم في هذه معليش ماشي بزاف. وي هنا لو دوكيمون اللي خاصك يكون عندك. شنو هما لي دوكيمون اللي خاصهم يكون عندك؟ يعني اول حاجه هو الباسبور و دوكيمون دو فواياج. حنا في المغرب عندنا الباسبور، ما كاينش عندنا شي دوكيمون دو فواياج، عندنا غير الباسبور. هنا شنو خاصك ثاني؟ ريزلطا ديكزامي لينغويستيك، لان ديجا دوزتي لينغويستيك في بلادك. مثلا في المغرب غادي تكون دوزتي الامتحان ديال اللغه، غيعطوك واحد الورقه بانك راك نجحتي او ها النقاط ديالك. هذوك النقاط هي ديال 5. فاش قلت لكم انا خص يكون عندك 5 في اللغه، يعني في الفهم اللغوي كومبريهنسيون دو لوغال، وفي ما عقلتش الاخرى، وربعه في لا ليكتور وفي ليكريتور، يعني في القراءه والكتابه. هادو خاص يجيو فيهم 4. المهم هاد النقاط خاص يكونوا عندك في هاد الورقه. هذه الورقه ريزولتا ديكزامي لينغويستيك، يعني خاص هنا فين خاص يكون عندك النقاط. اوكي هنا ايفالياسيون دي ديبلوم ديتود. اوكي هنا الدبلومات ديالك اللي عندك في المغرب، غادي دير لهم ليفالياسيون. شنو هي ليفالياسيون؟ بحال كتولي كتعطي واحد المقارنه بين الدبلومات ديالك اللي عندك في المغرب اشنو كيسواو هنا في كندا، شنو كيسواو، شنو غادي يعطيوك في المقابل ديالهم، ولكن دبلومات كنديه شنو كيعطيوك. Ok. Vous présentez une demande au titre du programme de travailleurs qualifiés où vous voulez obtenir des points pour les études que vous avez faites à l'extérieur du Canada. حتى هذوك لي ديبلوم ولا ليسونس ولي ديبلوم في الخدمه كلهم كيعطوك نقاط. هنا فين كيتزادوك النقاط ديالك وكيزيد الدوسي ديالك كيتدعم. هنا une désignation par une province si vous en avez une désignation par une province. بحال مثلا لقيتي شي خدمه في بروفانس ولا شي حاجه كدير مثلا كتقول بروفانس البرتا مثلا، او بروفانس اونتاريو، او مثلا كيبيك، او مثلا يعني كتقول اش من بروفانس غادي لها. كندا مثلا شي امبلويور هنا في كندا ارسل لك باش تجي تخدم، حتى هي هذيك الورقه مزيانه، غتقول لهم بان انا حتى هذا راه راسل ليا باش نجي نخدم مثلا عنده هنا في كندا، حتى هي مزيانه، حتى هي كتساعد يعني كدعم لك الدوسي ديالك. دوكيومون بور فوتر دوموند دو ريزيدونس بيرمانونت اكسكوزموا. هنا ديبو بروفيل. هنا عندك اولا كتكون عندك واحد سيرتيفيكات دو بوليس، يعني كيكون عندك الدوسي ديالك خالي من اي حاجه، يعني دوسي نقي ديالك، ما عندك حتى شي وسخ، ما عندك حتى شي حاجه درتيها او جريمه او مثلا شي حاجه هكا. اكزامان ميديكو ما يكونش عندك شي مرض، الله يحفظ هادشي ديال كورونا عاوتاني يعني ما يكون عندك لا مرض، ما يكون عندك لا اكثر. كنشوفهم انا وانا جي باسي دزت من هاد المرحله، انهم كيشوفوا واش عندك مثلا السل الله يحفظ، ولا شي حاجه ديال الريه، ولا شي حاجه ديال التنفس ريسبيراسيون. هادشي كلشي تيبغيو بحال هادشي هذا، خاصك ما يكونش عندك. اما لا فيزيون ما كتشوفش بزاف ولا ما كتشوفش مزيان مثلا، او لا ماشي مشكل. المشكل هو بهنا، حيت انا واحد الحاله دازت قدامي انهم عندهم كل شيء وجاو حتى ليكزامان ميديكو ولقاو بان عندهم شي في ولدهم شي حاجه ماشي هي هذيك، واش في الريا في شي حاجه بحال هكا ديال السل. هادشي كيخافوا منه بزاف بزاف، وترفض لهم الدوسي وحياو وناس زعما يعني ايزي، ولكن والو ما كاين والو، ما قدروش، وترفض لهم الدوسي قدامنا. هنا بروف دو فون سوفيزون، يعني قالك حط الفلوس، حط الفلوس، سير حط الفلوس ديالك، حط في لابونك باش هذاك القدر ديال المال اللي غادي تحطو يكون سوفيزون، يكون مزيان، وكيخول لك انه
كيخول لك انه الا وقعت لك شي حاجه راه تقدر تاخذ منه الفلوس باش تقراسك وباش ديباني وتو. هنا سوميتر ان بروفيل، نتكلموا على هذه حتى هي. هنا لو فورمولير اللي غادي تعمر، هذا هو لو فورمولير اون لين، كله غادي تعمر اون لين. انا غادي ندير لكم الرابط عندي لتحت باش تشوفوه، وديك الساعه غادي تعمروا كيفاش. هنا راه كلشي كاين هنايا. Question relative à l'admissibilité, critères de sélection, système de classement global، كلشي كيتكلم. يعني انا ما غاديش ندخل معكم في الفورمولير لان الفورمولير نتوما اللي غادي تعمروه. يعني الاسم ديالكم الا ما عرفتوش حاولوا انكم تشوفوا شي استشاري او شي محامي ديال الهجره، وهو غادي يعاونكم باش تعمروه مزيان. لان راه كاين شي وحدين ما عمروش مزيان هذا الفورمولير وما قدروش الناس يعني ترفض لهم الدوسي ديالهم، ترفض لهم الملف ديال الهجره. علاش؟ لان حيت جهل منهم انهم ما عرفوش يعمروه. ومن الاحسن انه يمكن لك انك تملؤه عن طريق المحامي او الاستشاري ديال الهجره. كيكون احسن، من الاحسن، انا كنقول من الاحسن، وهذا رايي ديالي وشوف نتوما. وانتهينا تقريبا. مره اخرى وغادي نحاول انني نكمل معكم هذا لونطري اكسبريس. انا جاني زوين هذا لونطري اكسبريس لانه هو اونطري سريع، ما كيتعطلش بزاف، ما كياخذش وقت بزاف. يعني تقدر انا غنعطيكم الرابط ودخلوا ليه. اي سؤال ما عرفتوش ليه كتبوا لي، انا اللي قدرني عليه الله راني غادي نديرو معكم. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. المرة القادمة إن شاء الله معكم كندا شانيل، وشكرا.